السلام عليكم ورحمة الله. في هاد ال tutoriel ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفو Adobe Illustrator، وغادي نشوفو واحد l'outil اللي هي سميتها distorsion de l'enveloppe. لي par exemple عندي واحد بزاف ديال les images وبغيت ن appliquer هم على داك ال forme اللي عندي. على حساب ال forme اللي غتختار، انا غادي نختار واحد ال forme اللي هو ellipse، outil ellipse، وبغيت ن appliquer عليها هادوك les images. غادي نختار logo، هاد logo par exemple، غن cliquer glisser ونجي cliquer alt ون glisser، contrôle D répéter. غادي ن sélectionner هم عاوتاني كاملين و alt ن glisser هم لتحت و contrôle D répéter. غادي نختار واحد ال ellipse كما قلت، ديك الساعة غادي ت appliquer ها على حساب ال forme اللي بغيتو، على حساب الابداع ديالك. alt shift باش تجي ellipse عبار. par exemple غادي نختارها بحال هكا. غادي ن sélectionner ال ellipse و دوك les images، غادي نمشي objet، distorsion de l'enveloppe، غن cliquer على créer d'après l'objet و premier plan. كيف ما لاحظتوا هنا عطاني على شكل هذوك les images appliquer او على ديك ال ellipse. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutoriel الجاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.